it's Angie. welcome back to my channel. النهارده عندنا هو الفيديو. جبت حاجات كتير قوي من جوميا بصراحه. I paid around 2000 الا حبه صغننه كده يعني. this is not a sponsored video او اي حاجه، انا بس عايزه اوريكم الحاجات اللي انا جبتها. بصوا هي عباره عن perfumes وكريم وواحد سواتشيرت وواحد شيرت بكم ودودرنس وبادي سبلاش وحاجات كده. عايزه اقول لكم كمان ان الحاجات تحفه. هي انا مشكلتي الوحيده ان انا رميت العلب كلها بتاعت الحاجه، فانا اسفه جدا. رميت العلب كلها، بس anyway I'll do my best ان انا اوري لكم الحاجه هنا اهو. يعني هحاول اجيب صوره بقى للبرفيومز او اي حاجه كده تبقى باينه هنا، بحيث ان انتوا تبقوا شايفين العلبه شكلها ايه من بره. anyways انا هبقى سايبه اللينكس تحت في الديسكريبشن بوكس، و if you do have any questions just let me know. I'll definitely answer كل الاسئله بتاعتكم يعني اكيد. بس ولو عايزين تعرفوا انا عملت شعري ازاي قولولي، وانا هعمل فيديو اقول لكم فيه عملته فيه ازاي الكحكه الحلوه دي بس كده. فيلا بينا، كفايه رغي بقى، ويلا بينا نروح نشوف الفيديو. اول حاجه تديها الديودرون ده اسمه بينك تراست. يا جماعه الديودرنت ده ريحته تجنن تجنن، انتوا مش متخيلين بجد ريحته تجنن. تاني حاجه جبتها نفس الشركه تقريبا، بس البرفيوم دي اسمها دانتيلا. دي مديه شويه على حريمي شويه كده، مش بناتي يعني، بس it smells amazing يعني، شويه مديه على ورد. بعد كده برفيوم تانية اسمها جولدن ليس، دي من دورال كولكشن. ريحتها يا جماعه وهميه والله العظيم. ودي كمان بعد كده معانا اسبري لوف او سبيريت لوف، سبيريت اي ثينك ده شكلها. دي لو رايحه فرح ممكن تحطيها عادي جدا. هي مشكله البرفيومز دي ان انت محتاجه تحطي كل شويه، هي بتثبت على الهدوم بس مش بتثبت عليكي. بعد كده دي بعلبتها ما شلتهاش عشان انا قلت ايه هشيلها ومش عارف ايه. اسمها ستانر، بس ريحتها تحفه تحفه. اللي بعدها اسمها فلوراي. اوكي ده شكلها. والله هي مش بطاله، ريحتها خفيفه قوي يعني. دي ممكن مثلا لو انت نازله الصبح مش عارفه ايه، رايحه الجامعه رايحه الشغل مش عارفه ايه، تحطي منها عادي جدا. دي اصلا خفيفه قوي. last but not least دي برضو نفس دورال كولكشن. ده شكل العلبه. اوكي دي ريحتها فروتي شويه، شبه الحاجات بتاعت فيكتوريا سيكريت، باتن بادي وركس، الحاجات دي برضو ممكن تحط الصبح عادي. it's very cool. لو انت بتحبي الحاجات الفروتي دي هتعجبك قوي. دي بادي ميست ماشي. دي معمولة ساندل warm vanilla and sandalwood made in England. دي مش مصري، الحاجات كلها اللي انا وريتها لكم دي كانت مصري، دي لا، دي made in England. بصوا عارفين ريحتها عامله زي القرنفل؟ عارفين القرنفل؟ ريحتها عامله زي القرنفل قوي يعني. دي ما عجبتنيش قوي بصراحه يعني، دي اللي بحطها في البيت. my favorite ever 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 ever. وندخل على الشنط. نبتدي بأول شنطة وأكتر شنطة استخدمتها، هي دي برضه جبتها مع الأوردر ده. دي يا جماعة حلوة حلاوة، انتوا مش فاهمين، انا مش عارفة افردها لكم. اهي كده تحفة. والبتاعة الستان اللي هنا دي تجنن. وبعدين ليها كمان ايد طويلة لو انت عايزة بتحبي تلبسي شنط كراس، دي هتعجبك قوي قوي قوي. وبعدين كبيرة وبتاخد كل حاجة في الحياة بقى، انتوا مش متخيلين. وتاني واحدة معانا كانت
صغننه شويه، بس انتوا عارفين الشنط الصغيره دي طالعه موضه قوي، فحبيت ان انا اجرب. سوري ده وشها. حبيت ان انا اجرب اجيب منهم بصراحه، يعني عشان انا بحب الشكل ده عامه. ماشي، دي كده هنا يعني هي كده. اولا هي كروس، الايد بتاعتها طويله يعني. هنا في جيب، دي بتتفتح كده. هنا في جيب، اوكي. وهنا في جيب ورا بس، وبتفتحيها بقى جوه فيها سوستة، وبس كده خلاص. يعني الشنطة اللي بعدها بقى شنطة سودا بيزك عادية جدا اهي، حجمها مش بطال. فيها سوستة من ورا، حجمها ظريف، و it's cross باج عادي، بتفتح كده اهي، وجوه فيها جيبين وسوستة. تحفة يا جماعة، الكولر بتاعها هيجنن. هي اللون بتاعها احلى من اللي طالع في الكاميرا، يعني مش عارفة ليه. دي من جواها شنطة تانية صغننة. الشنطة دي دي صغيرة كده من جوه اهي، فيها جيب بس من هنا. بس احنا كده خلصنا الشنط. ندخل بقى على التو شيرت. اول شيرت جبتها دي شيرت، هما الاتنين اسود. اول واحدة دي مكتوب عليها always believe in yourself. اي حاجة ليها علاقة بالبوزيتيفيتي ببقى عايزة اشتريها على طول. انا كده. فلما شفت التيشيرت دي بصراحة ما قدرتش اقاوم، فقلت ان انا لازم اجيبها. تاني حاجة جبتها كانت حاجة تيشيرت صوف. هي من جوه اصلا عايزة اقول لكم ان هي، استنوا الاول اوريكم شكلها. هو ده شكلها اهو. هي هاي نك كده، ونزل منها دول، وفيها جيبين ماتيريال، واخدين بالكم تحفة. ده كان الهول بتاعنا النهارده. يا رب تكونوا استمتعتوا، ولو في اي questions او اي حاجة عايزين تسألوا عليها قولولي على طول. don't you ever hesitate. وبس ده كل حاجة بتاعت النهارده. يلا thank you so much for watching. متنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو، وعايزة اقول لكم ميري كريسماس وهابي نيو يير. باي.